شو هالأكلة التراثية المشهورة بكل الدول العربية؟ وكلهم بيقولوا لها نفس الاسم، هي رشتا أو رشتا بعدس. بس أكيد كل بلد بتختلف بطريقتها عن التانية، وحتى عنا هون بلبنان كل منطقة بتختلف بطريقتها عن التانية. بس اليوم رح أعملكن إياها بالطريقة الأصلية اللي كانوا جدودنا يعملوها. احضروا الفيديو للأخير لتشوفوا كل التفاصيل. بطنجرة حطيت كوب من العدس، طبعا نقيتهم من الحصى صغيرة، وبغسلهم كتير منيح وبحط معهم 6 أكواب مي. كل كوب عدس بده 6 أكواب مي، نفس الكوب اللي عم بستعمله. بغطيهم وبتركهم على نار متوسطة لحتى يستووا. وبجد تاني حطيت كوب من الطحين متعدد الاستعمالات مع رشة ملح ومع الأكبيرة من زيت الزيتون، وبعجنهم بشوية مي، ما تكتروا مي كتير لأنه العجينة بدنا إياها تكون مش كتير ناشفة ومش كتير طرية. فشوفوا كيف كمية المي كتير قليلة وبنعجن. وهيدي هي الطريقة الأصلية اللي كانوا يعملوها جدودنا أيام زمان. كانوا يعملوا عجين، أكيد مع مرور الوقت العالم صارت تحط معكرونة، بس هيدي هي الطريقة الأصلية. أنا عملت لكم فيديو عن الرشتة بس بالمعكرونة مش بالعجين، لحط لكم الرابط بالوصف أو بأول تعليق. شوفوا العجينة اللي حصلنا عليها، ما بدنا إياها تكون كتير طرية ولا كتير ناشفة. بعدين بغطيها وخليها على جنب ترتاح من 10 ل 15 دقيقة. ضروري تريحوا العجينة، هيك بترتاحوا انتوا عم بترقوها. وباخد قسم من العجين وعلى الطاولة أو على الكاونتر بحط رشة طحين وبدي رقها. ورقوها إنه تكون كتير رقيقة، ما بدنا إياها تكون سميكة. فشوفوا كيف رقيتها بهيدا الشكل، كتير كتير رقيقة. وبعدين برش عليها طحين وبقطعها بهيدا الشكل. هلا في ناس بيعملوها مربعات صغيرة، في ناس بلفوها رول وبيقطعوها كمان تطلع هيك مثل شرايط. فانتو كيف بتكونوا مرتاحين هيدا الشي بيرجع لكم، بس هيدي اسهل طريقة واسرع طريقة. شوفوا كيف عملت شرايط وبحطهم على بعض، وضروري ترشوا طحين بيناتهم لحتى ما يلزقوا على بعض. بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة مع العجين، أطيب بكتير من المعكرونة لأنه بتعطيكم الطعمة الأصلية اللي كانوا قديما جدودنا يعملوها. شوفوا كيف بعدين بقطعهم شرايح أو قطع كتير صغيرة قد ما أنتوا بتحبوا ترفعون. هيدا الشي بيرجع لإلكم. وأهم شي إنه تفرفدون عن بعض. فأنا هون رح رش شوية طحين عليهم إذا حسيتون إنه عم يلزقوا ببعض، وإذا حسيتوا كم حبة هيك ملزقين على بعض فكفكوهم عن بعض. مين منكم بيعرفها لهيدي الوصفة ومين ضايقها عن سته؟ خبروني بالتعليقات إذا كنتوا بتعرفوها، وإذا كنتوا ما بتعرفوها بنصحكم تجربوها لأنه عن جد كتير كتير طيبة وبتستاهل التجربة. هون من بعد ما قطعت العجينة شوفوا كيف برش عليها طحين وبفرفدها بإيدي لأنه أكيد بيكون في كم حبة ملزقين على بعض. وبإيدنا مثل ما شايفين بنفكهم عن بعضهم، وبعدين بحطهم بمصفاية ناعمة أو بمنخل لحتى نتخلص من كل الطحين الزايد. شوفوا كيف هيدا الطحين كله لازم نتخلص منه. وانا هون عملت القسم الثاني من العجين بنفس الطريقة، رقيتها تكون كتير كتير رقيقة ورشيت عليها طحين وبقطعها بهيدا الشكل. فيكن انتو تكبروا هول الشرايط بتطلع معكم العجين بيطلع معكم اطول. فمثل ما قلت لكم انتو كيف بتحبوا وكيف بتكونوا مرتاحين انتو بتقطعوها بالشكل اللي انتو بتحبوه. شوفوا كيف قد ما فيكن رفعون، واهم شيء انه ترشوا عليهم طحين وتفرفدون عن بعض، تفكفكون عن بعض لحتى ما يطلعوا ملزقين ومكبتلين او معجنين بقلب الطبخة. وهيدي هي كمية العجين اللي عندي كلها. هيدا هو الكوب الطحين، خلصناه عملناه كله بنفس الطريقة وبتخلص من كل الطحين الزايد. هون عندي بصلتين صغار فرمتهم فرم ناعم، وبمقلة على النار حطيت معلقتين كبار زيت زيتون ومعلقتين كبار زيت نباتي، وبدي اقلي البصلة. وهون السر كله بقلي البصلة. البصلة هون نحنا ما بدنا اياها ندبلها وخليها تاخد لون بسيط، لا بدنا اياها يصير لونها بني، يعني مثل ما شايفين هيك وبعد كمان اكتر. اهم شيء انه ما تحترق ما تصير سوداء، نحنا بدنا اياها يكون لونها بني، هيك بنحصل على الطعم الاصلي اللي كنا ندوقه ايام زمان. هون العدس استوى عندي تماما، شوفوا كيف بنفحصه. بناخد حبة من العدس وبنضغط عليها بايدنا، اذا لقيناها طرية يعني استوى عنا. بعدين بضيف عليهم العجين. العجين هون ما بحطه كله مرة واحدة لأنه رح يعجن ورح يخبص على بعضه، فبحط كمية وبحرك. شوفوا كيف برجع بحط كمية صغيرة وبحركهم هيك لحتى خلص العجين اللي عندي كله.
اهم شيء انه ما تحطوهم كلهم مرة واحدة لحتى ما يخبصوا ويعجنوا على بعض. شوفوا كيف منخلص العجين اللي عنا كله بنفس الطريقة، ما منحطهم كلهم مرة واحدة. وإذا كنتوا وصلتوا لهالوقت بالفيديو وعجبتكم وصفاتي وعم بتحبوا هيك وصفات تراثية، اكتبوا لي بالتعليقات أي وصفة انتوا بدكم إياها وحابين نعملها مع بعض لحتى نجربها سوا. وما تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك. وهيك حطيت العجين اللي عندي كله، شوفوا كيف ما لزقوا على بعض، كل عجينة بعجينتها، كل حبة بحبتها، ما خبصوا ما لزقوا. بعدين بضيف عليهم البصلة. شوفوا البصلة كيف، هيدا هو اللون اللي لازم نحصل عليه، لون بني، ما تخلوها تصير سوداء او تحترق، لانه اذا احترقت رح تمرر معكم فما حتطلع معكم طيبة. فهيدا هو لون البصلة اللي بدنا اياه، وهيدا هو السر اللي حيخليها تاخد لون حلو وطعم كتير طيبة. وبغطي الطنجرة وبتركن على نار متوسطة لحتى يستوي العجين. وبهالأثناء عندي هون حصين من الثوم بهرسهم مع رشة ملح. شوفوا كيف بنهرسهم كتير منيح لحتى يطلعوا معنا ناعمين، وفيكم تفرموهم اذا بدكم اياهم فرم ناعم. بعدين بنفس المقلى اللي قلينا فيه البصل حطيت معلقتين كبار من زيت الزيتون وبنقلي الثوم. وبس تطلع ريحة الثوم وتحسوا بلش يستوي بتضيفوا عليه رشة من الكزبرة الخضراء. قد ما انتم بتحبوا الكزبرة الخضراء بتحطوا، يعني بتحطوا شوي بتحطوا كتير، هيدا الشي بيرجع لإلكم. وبقليهم مع بعض لحتى يصيروا عنا بهيدا الشكل. وهيك الكزبرة والثوم صاروا جاهزين والريحة كتير حلوة بالبيت. بعدين بضيفهم على العدس والعجين وبتركهم على نار متوسطة تقريبا 10 دقايق. هيك بنضمن انه العجين استوى 100% وتشرب النكهات كلها. شوفوا كيف صاروا معنا، شوفوا اللون شو حلو من البصلة، اخذوا لون كتير حلو. بعدين بضيف عليهم معلقة صغيرة ملح، نصف معلقة صغيرة كمون، وربع معلقة صغيرة قرفة. وكمان رح ضيف عليهم عصير ليمون حامض. في ناس بيحبوا يعصروا حامض بصحنهم، بس انا بفضل اني احطها بالطنجرة، هيك بتطلع مركزة وبتطلع اطيب. بحركهم كتير منيح مع بعض، وبدو اذا بدهم ملح بدهم حامض، انتو بتعدلوا الملح والحامض قد ما انتو بتحبوا. بتركهم يغلوا هيك شي دقيقتين مع بعض وبعدين بطفي عليهم. وهيك صاروا عنا جاهزين. شوفوا كيف طالع لونها حلو، وقوامها كمان كتير منيح، مش كتير سائلة وخفيفة ومش كتير سميكة. انا هون مثل ما قلت لكم حطيت لكوب العدس 6 اكواب مي، فما احتجت اني زيد مي. اما انتو اذا لقيتوها ناشفة وبدها مي بعد اكيد بتزيدوا لحتى تحصلوا على هيدا القوام. شوفوا كيف طالع قوامها، وريحتها وطعمتها كتير كتير طيبة. بنصحكم تجربوها ما حتندموا ابدا. خبروني اذا كنتوا تعرفوها لهيدي الوصفة من قبل، واذا عم بتحبوا هيك وصفات تراثية اكتبولي بالتعليقات وشو هي الوصفة الجاية اللي حابين نعملها مع بعض. وبشوفكم بفيديو جديد ووصفة جديدة ان شاء الله.